السلام عليكم الخوت، اليوم غنوريكم كيفاش تسمروا cache rideau من الاول حتى الاخر. والى عجبك الفيديو ما تنساش تخلينا معاك شي commentaire وشي like الا جات على خاطرك. اول شي حاجة اللي كتبدا بها هي كدير واحد الشيفرون، كتسمر ليه واحد الشرجوان، كتحط واحد الطرابيزة كتحطها عبار، هذه هي الاولى. كدير لها ميزان الماء، كتوزنها بالميزان كما كتشوف فيها. عاد كنجيبو دوك الشرشات اللي شفتونا سمرنا، هما هادوك اللي كيكونوا فيهم الكرانز وكلشي. هادو دابا ما كتقطعهمش، هادو كتطلقهم يهودوا لتحت. هاد الكرانز فين كيبانوا لك هنايا الفوق هما هادو. صافي كتوقف هادو، كدير لها واحد جوج شرجوانات، كتوزنها بميزان الماء، ضروري الميزان توزنها، ودير لها واحد جوج شرجوانات. صافي غندورو للجهة الاخرى، حتى هي نفس الشكل حتى هي اللي درناه هنا غنديرو للجهة الاخرى. هذيك كتعبر لها داك المسمار ديما كتشد ليه العبار ديالو، كتحط فوق منها باش كتكالي. صافي كتشد الاخرى حتى هي نفس الشكل حتى هي بميزان الماء، حتى هي كديرها ميزان الماء ضروري من الميزان، وكتاكد العبار ديالك على الشرجم كتحط ليه الركاب ديالو. هو كنجيبو هاد الطرابيسه اللي قطعنا حتى هي كتكون فيها 8 سنتيم، هذا داير فيه 8 سنتيم. كنزيدو هنا واحد البلانشه اخرى باش كنديرو لها الشرجوانات، الا درنا الشرجوان تجي مزيانه. هو صافي غنديرو لها واحد الشرجوان هنا الوسط، تاكدوا من الميزان ديما. ها هو هنا غنديرو الحديد ديالنا، ها هو الحديد ديالنا دابا كنعقدو ديال تحت هو الاول. عاد كنديرو ثاني هادو ديما هاد البرات كنقطعهم زايدين باش كنضربوهم يتزيرو، باش نعقدهم نلقاوهم مزيانين. ها هو هنا درنا واحد البلانشه اللي كنشدو بها العبار ديال الركاب من راس لراس باش ما يبقاش يمشي لينا هذاك، ممكن نسمرو ال panneau واقف. وانا كنجيب واحد الطرابيسه، علاش كنديرو هاد الطرابيسه؟ ما كنديروش البانوات direct طالعين، الا درتي البانوات direct طالعين ما يبغوش يحيدوا لك، كتحيد دابا الصباح هذيك الطرابيسه وتلقى البانوات مزيانين. ديما كدير طرابيسه لتحت باش هادوك دابا غنجلد عليهم انا الضاله وكلشي. ها هو حنايا هنايا عمرنا هذاك التحت ديالنا باش يشرب مزيان، كنخلوه يشرب. ها هو حنا بدينا في الجلاد ديال cache rideau من برا والكرانز كنجلدو هنا حتى الكرانز، شتيهم هما الطريقة ديال الكرانز كيفاش كتجلد، كنجلدوهم من برا. هذا اللي كيكونوا فيه الكرانز ضروري ديريه السرير من برا، الا كان simple ما فيه لا كرانز ما كنديريه كاع السرير هنا. هو هنا كنسمرو الطبيله ديالنا اللي التحتانيه، عندنا الطبيله الاولى غادي نسمروها هنا، هنا كنسمرو فيها الطبيله فينا هي. هنا غنديرو الحديد ديالنا، كنعقدو الحديد ديالنا بعدا هو الاول، ديما كندير الطبلة الاولى وكتعقد الحديد ديالها. او بعد ما عقدنا الحديد ديالنا حنا كنجلدو ثاني الحصار، هذاك كتكون فيه تقريبا 6 سنتيم، 6 7 كل واش كيخلي فيه. ايوا صافي كتجلد هذوك الطرابيسات ديالك من الفوق. حنايا كنعمرو الكياس. ولا وصلتي معنا حتى لهنا وعجبك الفيديو ما تنساش تخلينا معاك شي like وشي commentaire الا جات على خاطرك. وكتعمر cache rideau صاين في نهار ونهار.